2012 انضميت للجيش السوري، ظليت تقريبا شي 4 سنوات. بعدها من الاسلوب المو كويس جيت على وحدات حماية الشعب. سمعت انه الاخلاق اللي بيها حيل حلوة، فلسفة القائد حلوة. انضميت لوحدات حماية الشعب، شغلت شهرين. بعد الشهرين تعرفت على الرفاق وتعودت على الرفاق، وحتى ما عاد اقدر انه اترك الرفاق. شاركت بالحملات، حملات منبج، اكلت طلقتين بيها، واحدة بالراس وواحدة هون بالرجل. تصاوبت، رجعت جيت على قوات عمودة، انضميت من قوات قامشلي، جيت على قوات عمودة، انضميت جيت على قوات عمودة. مشينا بحملة الرقة، من قضب الفرات لهون، فتنا على المدينة. تصاوبت، اكلت شظيتين هنا، اذني هي ما اسمع بيها، والحمد لله رحت وتعالجت وتعافيت ورجعت. رحنا لقدام. اول ما فتنا على حملة الرقة بي رفقات استشهدوا على ايدنا، ساعدناهم، نقلناهم المستشفى. تقدمنا قدام، قتلنا من مرتزقة داعش عدد كبير. سويت بالوردة، بالوردة عندنا السروكاتي، تعلمنا الأخلاق، الروح الهافالتية، أكثر شيء الروح الهافالتية، فلسفة السروك الروح الهافالتية، لأنه السروكاتي عبد الله أوجلان يقول إذا صديقك قاعد لحاله لا تتركوه، شوفوا هيك متضايق لا تتركوه، روح واسيه. من هيك أنا رحت على الوردة تبيت سروك القائد. وحدات حماية الشعب عم يحاربوا مشان أهاليهم، يعني حتى أنا إنه عم قاتل وشان أهلي ومشان العالم اللي مظلومة. وحدات حماية الشعب، وحدات حماية الشعب مو شرط إنه الشعب الكردي أو العربي تدافع، هي لقينا شعب مظلوم قدامها بدها تدافع عنه، بدها تحميه. أول شيء كانت قبل ما انضم للوحدات حماية الشعب كانت حياتي معكرة. هسه وقت انضميت على الحزب أحس كأنه هم كبير وراح، تغيرت حياتي زيادة، صارت أحسن من أول. نقول لكل العالم، عرب وأكراد واللي بسوريا واللي برات سوريا، اللي بروج آفا، إنه أين واحد بيفكر شوي خليه يجي ينضم، ندافع عن أهلنا، ندافع عن هالناس الأبرياء اللي ظلموهم داعش أو أين قوة كانت، خلي يجوا ندافع عن هالناس. أهالي مدينة الرقة طالبوا خلي وحدات حماية الشعب يجوا، ورحنا ندافع عنهم. إنه أين واحد يجي يفكر شوية لازم يجي وينضم، ينضم لهالقوات، يدافع عن أهله، يدافع عن أمه، عن أخته، عن أخوه، عن أبوه، عن أين شخص كان. لازم يجوا كل الناس ويدافعوا وينضموا مشان ننتصر على هالعدو. احنا ان شاء الله بدنا نتقدم، ان شاء الله بدنا ننتصر على اين واحد يعادينا، لانه احنا اللي على حق، احنا اللي على حق.